الفضة. شفتي؟ شحال باقي؟ بزاف بشويه. Ça y est, on a presque terminé. لا المشيرات، نروحو نشوفو النتيجة. عمري خرجت. شكون اللي عندها حماتها ولا اختها تخدم gardienne في الحبس؟ خاصني وحده اليوم urgent. اوه لا مصرفي كبيرة اليوم. الشيرات، راني مغبونه وراني باغية نموت خواتاتي. كاع كيما يا الشيرات صرا فيا. قالت لي على راكي ساكته وراكي عاقلة اليوم عليه. كنتي ساكته وطلقتي خطره. يا ربي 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 ربي، الشيرات راني في السبيطار حوزينا. وي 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 وي. Je fais des corrections. يا هضرة شوفي. Oh, je pas, vas-y. ايه كنت سوري ما قلت لك avec effet naturel. اوه علامة. خير انت صحاب. هاي اللي بس صح ما ننظر. وي تنظر. نعم. سوشي لا. ياك تلايمو الشيرات تلايمو، يو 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 يو. يا ذا يا وراني في السبيطار وراني باغية نقول يا كونوا ولا تمشي كيما هكا، يا كونوا ولا تمشي كيما هكا خواتاتي. يا درا يا درا يا درا يا درا. اوه الحية قرعو زيد الضي. قالت لك الاخرى اجي ها الاخرى يديك. غادي نمسح. اللي قالت لك وحده هذيك الحية. ال ring light. ال ring light ساير. الحمد لله على سلامتك ميرا. ام مصطفى، كي راكم الشيرات؟ على بالي راكم في الكوزينة وعلى بالي راكم طيبوا. ميرا اختي profitيت وقلت اليوم والو، اليوم العاهد الشيرات نجي نعاود microblading تاعي. غير قولوا لي خواتاتي يا درا يا درا يا درا ال résultat الشيرات. profitو ويا اللي السلام عمري هدى حبيبتي والدخله الزينة. هدى يا درا عمري يا درا قولي لي. حوجيان وميرا كي شابه. شوفوا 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 كي شدت لي منيتك وكاع صح شابين جاوك top. سلمك عمري يا درا الشيرات خدمة تاع ديانا. قلت لكم انا شوفوا سموني من باري لا راني في هولندا. الشيرات نجي عند تخطيني ديانا دولي حبيبتي نقاري. الله يحفظك عمري، c'est la meilleure شيرات، c'est la meilleure. partagez لنا ال live البنات، غادي نحط لكم la page تاعها. جاني شباب هدى يا درا الشيرات الخدمة. ها شوفوا نقرب لكم تشوفوا. ها تشوفوا ها راه يطير. لا طالق البلازما، البلازما c'est tout à fait normal. شغل اي راه يطير راح. Tu vois هكا يبقى خير. وين هادي؟ غادي راني حاطط لك numéro téléphone في resto عمري les HLM. غادي نحط لكم la page تاعها عندي. العمر بصحتك بيتي يا درا الشيرات حبيبتي نموت عليك جوك يهبلوا. يسلمك عمري، c'est la meilleure شيرات، la meilleure تاع des meilleures تاع الشيرات تاع الحوايج بكوتسي ديما. حوجي انا وراهم لي عايروني وقالوا لي ميرا حوايجك مالهم وما على ما تعاوديهم شو مالك. ها هاني اليوم درت القلب. يسلمك انفال، اليوم درت القلب الشيرات. هذه la grande beauté تاعي صح كملتها لي البنات. ها تاني هي دير filler سيدي ما البنات، بصح filler ما درتش اليوم. انا صايمين ما شاء الله. شحال ديرهم ميرا؟ مانيش عارفه عمري. تلونسي le prix ولا عيطي لها في التليفون؟ شيرات عيطي لها في التليفون قولها la part de ميرا تاج. صاي راكي باغي تصوري. في بالي نجي نديرهم تاع كي يجوك هدى نتيا يجوك سي ديما. بصح نقول لك ها بنيتي في وجهك حبيبتي جاوك هداوي بنت، هداوي بنت في وجهي. هذه هي عمري. وهرن يسلمك حبيبتي ربي يخليك. ميرا وداخله الزينة حبيبتي. دروكي تهضر معايا ندير لها هاك ديك تعرف هاك شيريت هاك. oui انفال. Affaire تفكري امك وتفكري غبينتك وتقعدي عندك تنضري شوية عمري، ما ديش l'anesthésie هي بصح normal. Ça va؟ كي راكي غاية؟ Ça va الحمد لله. فطوم، وانتي كي راكي دايره؟ ما كاش كيما واه حين نقول لك شاقور بصحتي عمري وكلشي وشابين حوايج تاع ربي. انا اختي ما عنديش la forme شابه، الله غالب، انا عارفين تاع ربي كلشي شباب عمري. ديانا دولي العمر قالت لك ندير عندها صاي، شفتك عندها واش تولي عندها poupée عمري. البنات دخلوا عندها ديروا لها abonner، دوك نحطها لكم في la page. هاي ديانا دوليدي. والله شفت فيديو قديم تاعك، حوايجك طابعين تباني البال يهم شابه، كل واحد ورايه. لا عمري ماشي شابين، غير راكي غالطه حبيبتي، ما تشوفي غاية. Oui قلت لك كارثه. خلي هكا. قلتي زعما حوايج بك بكري، شفت فيديو تاعك كانوا شابين. جدد دروك، c'est tout à fait normal. La peau راها مجروحه، la peau راها فهميهم شوية استاذتنا. La pigmentation راها جديده، راها foncée، راها الجلد تاعها راه منتفخ. La cicatrisation finale تاع ال microblading كي تكون l'hiver، درك راه شوية البرد، ما عرفتش الحمان، عندنا من 4 شهور حتى 5 شهور، حتى 5 semaines، de 4 à 5 semaines. ماشي كيما l'été، l'été dans 3 semaines cicatrisé لنا la peau. اه في المشتى ماشي كيف كيف. لا طول، mais le micro اللي نديرو في المشتى يشد لنا plus على اللي نديرو في الصيف. صح، كنت تسمعوا استاذه وراني نشوف النجوم على هذيك سقسيتك. اي صح عمري، واه لا علامة علامه. اختي عندك مول الفطور، روحي فاطمه، خدمة متقونه، خدمة تاعها البنات rien à dire، la vérité جاوك top. ميرا قالت لي تيتيني شابه حوجيانه. شوفوا اي يقولوا لهم، قالوا لك est-ce que ميرا اليوم قاعدة عاقلة ولا لا؟ اليوم دارت silence ميرا، خلعتني. قلت لها ça va؟ ما كان والو، ما عندك والو؟ قالت لي non، غير كملي غير كملي. تعرفي علاه؟ خلعتني. مولف نشيطها والله يطها شيري. تشوفوا كون يجوها زوج كيفي في النهار ما تخدمش. قالت لي نحبس الخدمه، وموالفه شيطها والله يطها. ما تروحيش للحمام، لا غادي يخنز ياكلني الا شميتو فيها ريحه. قولي والله كاع يقول لك شكون. Normal. او ما تروحيش للحمام، وراكي ما تروحيش للحمام. كاين اللي كيوزني بحال جاتهم عليك. راكي قولي والله. راح للحمام. ارجي ارجي، وراهي اللي قالتي ما تروحيش للحمام. لا مينا ليون، هذه مينا ليون. لا كنتي شابه حواجبك صح صح. انا كنت ندير عند زوج وهما حواجبهم تاع ربي. هيا فهمي، ما عنديش la forme شابه عمري. قولي لي بصحتك وسكتي. كيفاش تعرف؟ اسي gourmette جديدة كاين عمري، كاين. ما كانش عندي la forme شابه بكري، c'est pour ça ندير. انا كنت دايرة بكري tatou، بكري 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 كي كنت عزبه، درتها عند رمزي الاول، ومن بعد هذاك ال tatou ça y est ما وليش عجبني، قلعت، درت اللازير قلعته كاع. بصح انا حواجبي jamais قلعتهمش انا، c'est vrai jamais قلعت. عندي الشعرة خفيفه، فهمتوا شيرات؟ عندي يسلمك ربي يخليك عمري، جاوك روعه، انت شابه اللي ديريها تجي، ربي يخليك راني هنا. ايا صايمين، انت اللي درتيها عمري، بصحتك ميرا تاج. ما تعيديش لولدي، راني حراق هنا في فرنسا، عنده 3 سنين ونص. نعيد له خويا، ما كاش مشكل. ساره contactيني كي دايرة بقاء لله. ساره contactيني في ال privé عمري، رسلي لي l'adresse تاعك، راني هنا حبيبتي، ما كاش مشكل، y a pas de problème. علاه قلتي ما نروحش الحمام؟ الا قشتم فيهم سكتي عليا، وك راني غير حدا الحمام تاع ليلى وما غاديش نحمم، وميرا تبغي كوسة وتبغي الصابون السكتي. نا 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 نا. ايه اختي اختي، la soie de Médine قالت لك واه عندي la soie de Médine حبيبتي، واه خدمة متقونه تخدمهم علامه، انت شابه على كل. يسلمك عمري ربي يخليك حبيبه، حبيبه عمري، حبيبه ولا هيبة ولا حبيبتي. ما غاديش نروح الحمام عمري، ما نجمش نروح الحمام. هو يخفف الشعر، قالت لك هو لا عندي شعري خفيف. Au contraire، le microblading نحلو على الشعرات، c'est un produit bio هذا. Au contraire كاع اللي داروا microblading كاع، bon رانا نهضروا على ال microblading manuel اللي يخدم باليد ماشي ب la machine، هذاك toujours يقوي الحاجب. الميكرو اللي ندير ب l'appareil هو اللي يحرق الحاجب، ما يزيدش ينوض. سيدي بالعباس، ميرسي عمري، هيا. فهمتي؟ Donc كاين ال micro نحفروا على ال poil، الشعره. قولي لهم هاد la méthode اللي درتي هذه كي قلتي لي سموها. هذه ال brows، هذه la nouvelle technique، le brows séparé. ال brows séparé، c'est-à-dire نخدموا l'application تاع les poils، poil à poil sauvage، و la séparation تاع la peau وحدها، c'est-à-dire نخدموا الشعرة وحدها ونخدموا الجلد وحده. كيما ميرا درت لك la séparation وحدها و les poils وحدهم، en plus درنا le shading مع التالي. من بعد après 4 semaines تبان بزاف résultat. عندكم الشيرات، عندكم كي كنت دايره، انا كنت ميته. تعرفي كي كنت كيما دوك صحاب وقت ما نهضرش، نهضر من خارج حوجي. انا عدياني بزاف، نبغي نهضر ونخاف. ما عندك كنت كيما شتو هذوك صايت ما تعرفوهم شكون. يوه حاوجي كي كنت دايره. صحتك حبيبه، جاوك طب يسلمك. الشيرات راهي شوفوا راهم يجوها من بلعباس، من سعيده، من معسكر، من تيارت، 58 ولايه. صحاب hors ولاية دو معاها rendez-vous في التليفون تاعها، عندها ال numéro تاع النجمة تاعها. قولوا لها البنات اللي تجي من طرف ميراتاج قالت لكم عندكم petite réduction وتجيكم خدمة شابه. ها فهمتكم عمري، قالت لك فهمينا. زعما microblading اللي عندها عمرها ما دارت ni tatou ni والو، حوايجها ماشي شابين. يخرج لها magnifique بزاف. اللي ما عندهاش الشعر، اللي شعرها حوايجها خفاف، الخدمة تاعها تخرج لها في ال naturel، c'est-à-dire لو كان vraiment ما يقدموش عندك après la cicatrisation ما يعرفوش بلي راكي دايرة un micro. الحاجة اللي مليحة فيه c'est que ما يفيريش la couleur تاعه، ما تحولش لا حمراء لا خضراء لا زرقاء لا والو. Sauf اذا كانت la cliente تدي ال traitement، الدواء تاع ال dermato et cetera. D'accord، هادي عندها علاقة اذا كان فيرت la couleur. Sinon هو ماشي حرام parce que سقسيت عليه. La durée تاعه من عامين على حساب la qualité de peau. كاين البشرة الدهنية والبشره الجافه والبشره المتوسطه. كي تكون la peau ناشفة عندك من عامين حتى 3 سنين، حتى 3 سنين ونص يشد لك. كي تكون la peau تاعك mixte normale، 2 ans au maximum، 2 ans، 2 ans et demi. كي تكون la peau vraiment grasse تنقص la durée تاعها على حسب les pores كي يكونوا تاع la cliente محلولين. صح، قالت لك اللي عندها خانه في الحاجب. Normal نخدموا لها. عندي بزاف la page تاعي عندها، ما نخربش في الخانه، ما نخرب لهاش فيها ونخدم لها حوايج تاعها normal. عندي بزاف في la page تاعي بارطاجيتهم هكا. يا صح، à partir de combien؟ L'application تاع ال micro normal c'est à 15,000 دينار. كانت عندنا promotion، كملت في ال promotion يولي 10,000. Donc كي تجيو مع الميراتاج كاين réduction. صح، صاي قالت لكم كي تجوا من عند ميراتاج كاينه réduction وتتهلا. شيرات شوفوا، انسانه سكر، انسانه c'est pas une personne n'importe qui. Elle a fait ses études في Liban شيرات، في لبنان. راهي ça fait 22 ans راهي تجي في هاد الخدمه. ماشي كي يقول لكم 22 ans غادي تجي في راسكم بلي وحده شيبانيه، parce que كونوا تشوفوا حبيبتي تعطوني الحق، كونوا تشوفوها شيرات كورو دوك ديكور وزين وهمه وكل شيء وحطوا la classe. هاي يا اختي، حنا ما نعرفوش اشبح تاع عمري سكر شيرات وخدمتها روعه روعه روعه. رانا في ريستو في les HLM. دوك نخرج نوريكم الشيرات وين جاي الصالون تاعها. ساهل، كي تجوا هنا عند la salle des fêtes الريا تاع ليلى الحمام، وين حمام انا تاع الليل، juste en face ليه، en face la salle رياض، ماشي en face en face، en face في جنبه اليمنى كاين alimentation سموها supérette Mini Prix ولا شحال Mini Prix ولا واش شتي راسي خفيف حوجي. كون قريت كون وليت كون في بلاصة لويزا حنون. المهم الشيرات قلت لكم في الظهر تاع شوفي في الظهر la salle رياض راهي هنا، في الجنب تاعها غادي تلقوا هذيك ال supérette فيها دروج، تطلعوا مع دوك الدروج. Même راكي véhiculée ma chérie، تطلعي ب la voiture تاعك، كاين طلعه هكا une montée، راهي تما حدا auto-école. دارت صالون تاعها هنايا par rendez-vous شيرات. ومن بعد ثاني كاين، je confirme، درت عندها، elle est magnifique، c'est la meilleure. ما كاش مشكل حبيبه، دوك نحط لكم la page تاعها عمري، غادي نحط لكم la page تاعها. راني déjà طاقيتها الفوقا ديانا دوليدي، d'accord؟ بصح نحط لكم la page تاعها شيرات، ما تامنوش عقلكم يا عمري. فرحت كي جيتي، ربي يخليك عمري. ونحلموا الفطور ان شاء الله شيرات، غادي نحل ان شاء الله غير نفطر vers مع 9 كيما هكا نحل ان شاء الله، نحل بكري اليوم. اليوم غادي نحل بكري parce que غادي ندير لكم un live en même temps، ومن بعد voilà يكون الحانوت محلول. لويزا احسن من الف احسن. شو قلتي عمري؟ يسلمك، ربي يخليك عمري. لا زعما façon de parler. ça y est الشيرات، المول ان شاء الله غادي نحل. البنات، ما بقاوليش les robes بزاف، mais راه كاين quand même سلعه في الحانوت. mais ان شاء الله البنات ما تتقلقوش، اللي ما قاتش la taille تاعها، اللي ما قاتش حاجه. يسلمك ام هواري اكرم، ربي يخليك عمري، merci beaucoup حبيبتي. اليوم الفطور الشيرات غادي نفطر عند جبالي، ما نكذبش عليكم، restaurant جبالي الشيرات. شوفوا، ما تامنوش عقلكم، à emporter. البارح فطرت عند سوريا اختي، دهمت ديت معايا غير des tartelettes من عنده، تاني ماكله fort. اليوم غادي نفطر عنده، je crois à volonté la personne، 3500 je crois la personne، ça y est sur place، je sais pas comment ça se passe. المهم انايا لا غالب، ما نجمش نهود اليوم تاني العيون، وربي يخلي الحباب وربي يخلي كاع اللي كبروا بيا. Ma belle-mère تاني جاتني شوية بعيده، ما نجمش، déjà هي راهي عند حماتي، راهي بعيده. ربي يخليك عمري، والله والو، راني باغي je veux déguster ما كلته. ما شيء عنده، اقسم بالله لا عنده العجب. مانيش باغي نجمع اليوم في دار هكا خالتي، خليني نقلش عمري حبيبتي، نموت لها وحده. والله والو، تعرفي شوفي، انا ماشي question كنا ما نبغيش نهوت العيون، نعاود نطلع في الليل، هذا ما كان. المهم الشيرات، دوك نوري لكم ثاني عندكم، ندير عنده une story. فرحت والله، ربي يخليكم، وما بغيتش نفطر في العيون باش نحل لكم الحانوت بكري. ça y est غادي غير نفطر الشيرات، نروح نحل حانوتي. مرحبا كاع ب les filles. قلت لكم les robes ما تخموش، اللي كمل كمل هذه 2 jours، mais il y aura un arrivage le 28 ان شاء الله. d'accord حبوبات، نقول لكم تهلاو في رواحكم، والمرقه والفطور وال live ان شاء الله على الاسي وعلى voilà، ونشوفوا صوالح بزاف. علاش راكي تجي نتفرج؟ نقول اختي جات من فرنسا، انا من تلمسان متزوجه، ما نعرفش علاش كي تجي نفرح، كي تجي نفرح. ربي يخليك، ميرسي عمري. نجي عندك، ارواحي حبيبتي، راني في الحانوت اليوم الفطور. نبغيكم، نموت عليكم الشيرات. اكدوا لي، دوك نحط لكم la page تاع البنت ونقول لكم صحة فطوركم والملقى مول الفطور حبوباتي. bisous bisous. المهم راني شابه اختي، اللي بغا يدير اغضباني، اللي بغا يدير les emojis تاع نخلعيه. madame microblading عند ديانا دولي حبيبتي، نوضع عند ديانا ونقلش العمر. اي ودي اي ودي.